مليان، فجر الخوف كمان مليان بنزين. اللهم جت الغاز. هو غير مكان الخروج. مو شغل طيارة، قال طيارة طيارة لا شغل. لا والله. اسمح لي حاطين عليها ولا واحد. بس بالنسبة يلا تفضلوا. برا ونص جوات الخيمة. هم قاعدين هنا. ضربة بس. لا لا بس العجان. يا خلاص ما حدا اللي فوت. هذول الشباب عادي، بس الباب لا الغنم يجي.